الله عليه. فالله تعالى لا يعذب هذه الأمة، ما زال أنه النبي الأكرم هو نبي هذه الأمة، وأيضا لو كان هنالك الاستغفار، إذن لم يكن هنالك عذاب لهذه الأمة، قصدي في الدنيا. طبعا هنالك فرق بين كلمة يلبس ويلبس. يلبس اللي هو هذا اللباس، يلبس الإنسان ملابسه، لكن يلبس يجعل، يلبس بعضكم بأس بعض. هذا الطبرسي في التبيان يشرح هذه ويتعمق فيها، يقول أن هذه عندما تتسلط أقوام على أقوام، يقول هذا البشر عندما يختلفون فيما بينهم تحدث هذه، يعني السلاطين يعذبون الناس، يعني يجعل بعض من الناس متسلط على الآخر، فيكون هنالك التسلط على الآخرين. فهو هذا نوع من العذاب اللي الله سبحانه وتعالى يعذب به البشرية. فنعرف احنا المجتمعات عادة تكون مختلفة في آرائها وفي مفاهيمها وفي تفكيرها وفي خلفياتها، وإن كان أكو بعض المدارس من هذه المدارس الاشتراكية تريد أنه الناس تتساوى، وهذا ما ممكن، لأنه هنالك اختلاف بالإمكانيات، اختلاف بالطاقات، لابد أن يكون هنالك اختلاف. ولذلك عادة يعني الموضوع الذي مهدت إلى هذا هو قضية أنه كيف يكون الحكم في هذه المجتمعات. نحن نعلم يعني هذا العالم الآن فيه ما يقارب 206 أو 213 دولة، عندنا فقط 20 دولة أنه يكون أبناء المجتمع نفس القومية ونفس اللغة ونفس الدين، أما بقية دول العالم تكون مختلفة. فعندما تختلف هذه والشعوب تتجاور وتكون الدولة، يكون المجتمع متكون، يحتاج إلى قانون ويحتاج إلى أنظمة تنظم هذه المجتمعات. فهنا تنتج، وهذا ما عادة يكون في دولنا الإسلامية موجود في الدول الغربية، لكن بنسبة يختلف يعني عن دولنا الإسلامية، ألا وهي الأنظمة الطائفية. يعني عندما نسمع أن هذا الحكم حكم طائفي، شو معنى طائفي؟ أو شخص طائفي، يعني ما هي المقاييس؟ ما هي المعايير؟ ما هو الوزن الذي نوزن به؟ يعني احنا نعلم أن هنالك يسموه متر قياسي، اللي يريد يصنع متر طوله 100 سنتيم يعرضوه على هذا المتر القياسي حتى يكون هذا مضبوط. لابد أكون هنالك كشاف لهذه الأمور. يعني أنا لما أريد أطلق هذه الكلمة على شخص أنه طائفي أو على نظام حكم أنه طائفي، شنو المقياس اللي عندي أنا أقيس به؟ جزافا؟ أو أن هنالك شخص يعمل لمذهبه ويعمل لطائفته أو متمسك بطائفته، نقدر نقول عليه هذا طائفي؟ يعني أنا من حقي إذا أنتمي إلى مجموعة أن أعمل لصالح هذه المجموعة وأجد وأجتهد حتى أوفر لهذه الطائفة ولهذه المجموعة أكثر اكتسابات أو أكثر مكاسب، وهذا حق مشروع. أنا أنتمي إلى هذه المجموعة. طبعا احنا عندنا بالدول العربية بعض أنظمة معروفة، يعني يقول لك أنا نظامي محاصصة طائفية، مثل اللي مثلا موجود في لبنان،
في لبنان الحكم محاصصة طائفية، الطائفة الفلانية السنة لهم كذا، الشيعة لهم كذا، المسيح لهم كذا، ويوزعون رئاسة الجمهورية ورئاسة البرلمان ورئاسة الحكومة وتتوزع، وكل طائفة في ذلك المجتمع لها حصة. وللأسف هذا حصل عندنا بالعراق، المحاصصة الطائفية، وحنقول أن هذا الحكم هو طائفي. طبعا هذا الحكم هو يضعف الأمة، لذلك المرجعية عندنا ما قابلة على هذا الحكم، يعني ما تريد هذا الحكم، لكن انفرض الآن وأصبح بالدستور الحكم طائفي، لأنه هذا به تبعات. فالقضية كيف، يعني شنو المقاييس والمعايير التي نطلقها على هذا النظام أنه طائفي؟ وكثير من البلدان عندنا هو نظام طائفي من رأسه إلى أخمص قدمه، لكن يقول إحنا ما عندنا طائفية، حكامنا مو طائفي، أصلا دستور ما عندنا. فما هي المقاييس؟ المقياس الأول أن يكون هنالك تمثيل سياسي للطوائف، يعني مثلا كل نسبة من المجتمع أو كل مجموعة من المجتمع، سواء أنه السنة، الشيعة، الأكراد، العرب، احنا نعرف يعني هاي بلدان بها مسلمين وبها مسيح، بها أكراد بها عرب، بها بربر، بها شيعة، بها سنة، هذه تختلف. فلو كل إنسان أو كل مجموعة أخذت حقها بالتمثيل السياسي ما صار التقسيم. لذلك عندما عملوا بالعراق محاصصة طائفية، الغاية من تقسيم العراق، وسيحصل يعني عاجلا أم آجلا، لأنه عادة شوف مثلا عندنا بالسودان الجنوب السوداني كان ما له تمثيل وهم مسيح، والواردات عندهم مثل ما يحصل الآن بالبصرة. البصرة يقول لك أنا البقرة الحلوب، أنا أنطر للشعب العراقي وأمد، وديش ياخذ الكردي وياخذ السني، وأنا ما يحلو ما عندي. هذا المن يدفعه لأن يستقل، يقول لك أنا الاستقلالية. مثل ما الكرد انطوا حكم ذاتي، يقول لك أنا لازم تعطيني حكم ذاتي، فأنا بدي أحكم نفسي بنفسي. فإذا هذه الطائفية الغاية من عندها تقسيم الدول والشعوب وإضعافها. السودان صارت 2، والعراق احتمال يصير 3 4، وإلا تكون الدماء الآن تسيل الدماء بالعراق. وجاء الأمريكان لأجل أن يجعلوا الحكم عسكري، وبفضل المرجعية أنا المرة الثانية أكد هذا الأمر، أرادت أن يكون انتخاب، وصار انتخاب، لكن صارت قضية الطائفية. والآن جاءوا الأمريكان مرة الثانية يذبون سلاح داعش ويضربون جماعتنا. لعبة قذرة. يعني أحيانا الإعلام قد يكون كاذب، بس الشهادة لله أنا أعرف أحد المترجمين عراقي يشتغل ويا الأمريكان يقول نط سلاح للشيعة ونط سلاح للسنة، يقول حتى يتقاتلون بيناتهم. إذا الغاية معروفة. فلو كان هنالك تمثيل سياسي للطوائف ما صارت الطائفية. التمثيل الصحيح يعني في زمن النظام المقبور كان بالعراق ما تلقى لك وزير كردي مثلا، ولذلك دفعهم إلى أن يكونوا على شكل إقليم ويستقلون. أيضا الذي يحصل الآن
عندنا شيعة حقيقة، الشيعة الآن بالعالم مضطهدين، ليس الآن إنما مستمرة القضية. يعني بالسعودية، بالمملكة العربية السعودية اللي بين قوسين الحجاز، تشوف الشيعة يعني حتى في دوائر خدمية يكون مسؤول كبير إذا شيعي ما يخلوه. يعني فضلا عن المهن أو المناصب السيادية ما يخلوه. فهذا يضطر شو يسوي؟ يضطر أن يطالب حقوقه. فأبو السعودية ونحن مو طائفيين، لكن بواقع الحال الحكم طائفي، لأنه ماكو هنالك تمثيل لهذه الطائفة ونسبة كبيرة. وسبحان الله الشيعة في العالم عندهم الموارد الطبيعية. السلام عليكم. شوف بالأحساء وبالقطيف عندهم الواردات الطبيعية. الشيعة بجنوب العراق عندهم الموارد الطبيعية، لكن ما يحفظون حقوقهم. فإذا المقياس الأول للحكم عندما نرى حكم معين يتعامل على هذا الأساس معناه أن هذا الحكم طائفي. الأمر الآخر الذي هو الجانب الاقتصادي والإعمار. يعني نشوف احنا اكو مناطق اللي منها الرئيس مثلا العوجة تعتبر جنة الأرض بالعراق، لكن مناطقنا اشوف لك اياها يعني ما بها ذاك الإعمار. ولذلك عندما يبدأ